رجل يكتشف مترو أنفاق سريا يختفي فيه الركاب وينتهي به في رحلة باتجاه واحد إلى الجحيم. في وقت متأخر من الليل، يستيقظ رجل مجهول في عربة مترو صادئة ويدرك ربما فاته محطته. يتجه للعربة التالية، لكنه ينزلق ويسقط في بركة لزجة داكنة. يستولي عليه الذعر وينحبس نفسه في صدره. من العربة المجاورة يسمع ضربات مكتومة وأصوات رطبة غريبة كأن أحدهم يذبح لحما طازجا. مدفوعا بالخوف والفضول، ينظر إلى الداخل ويرى قاتلا مختلا في منتصف عملية ذبح ضحيته العاجزة التالية. يدوي صوت ارتطام مفاجئ عبر الأنفاق. في هذه الأثناء، كان المصور ليون كوفمان يلتقط صورا في موقع حادث آخر. في وقت لاحق، يعود إلى الشقة الصغيرة التي يشاركها مع صديقته مايا جونز. ولاحظت مايا مدى الإرهاق الذي يبدو عليه بسبب العمل، فقررت أن ترفع من معنوياته بمفاجأة. بحماس، أخبرته أنها تواصلت مع رئيسه يورغس وطلبت منه أن يرتب له لقاء مع سوزان هوف، مالكة معرض فني معروف. في اليوم التالي، يتوجه ليون ويورغس إلى مكتب سوزان. يشرح ليون أن أسلوبه التصوير الفوتوغرافي الخام الواقعي في الشوارع، لكن صاحبة المعرض غير متأثرة، تنتقد عمله وتصفه بلا روح ويفتقر للجرأة. تتحداه سوزان أن يغوص أعمق في الجانب المظلم من المدينة ويلتقط شيئا صادما حقا، وفي الوقت الحالي ترفض عرضه. تلك الليلة، وعاجز عن النوم ويشعر بالهزيمة، يخرج ليون في نزهة عبر المدينة بحثا عن الإلهام. ينتهي به المطاف في محطة مترو شبه مهجورة، وعلى الدرج يلمح 3 رجال يضايقون شابة تدعى إريكا. دون تردد، يبدأ ليون في تصوير المشهد. يلاحظ أحد الرجال وجوده ويقترب منه بعدوانية. يواصل ليون التصوير ويلتقط وجه الرجل المتجهم، ثم يشير إلى كاميرا المراقبة القريبة ليردعه. تنجح حيلته. يترك الرجال إريكا على مضض ويرحلون. تشكر إريكا ليون على شجاعته وتقبله قبل أن تندفع إلى عربة المترو. تكاد الأبواب تغلق عليها، لكن رجلا طويل القامة وأنيق المظهر يمسكها مفتوحة. تبتسم له وتشكره وهي تدخل. وبينما يبدأ القطار في التحرك، تضع إريكا سماعات الأذن لتسترخي، لكن فجأة يقترب منها نفس الرجل من الخلف ويضربها على رأسها بمطرقة. في المنزل، يقوم ليون بتحميض صور الهجوم على إريكا. تحثه مايا على عرضها على سوزان، مقتنعة أن هذا بالضبط هو نوع العمل الذي تبحث عنه. في وقت لاحق من ذلك اليوم، يمر ليون على المقهى حيث تعمل مايا نادلة. كونه نباتيا ملتزما، يجلب ليون التوفو الخاص به ويطلب من الطاهي أن يحضره له. يوافق الطاهي على مضض، ويتمتم بأنه لن يفهم أبدا كيف يمكن لأي شخص أن يأكل شيئا بلا طعم هكذا. وبينما يقلب ليون صفحات الجريدة، يلفت انتباهه عنوان رئيسي: عارضة أزياء مشهورة اختفت. ولدهشته، كانت إريكا نفس المرأة التي رآها في المترو. منزعجا، يقرر ليون تسليم صور مهاجميها إلى الشرطة. تتولى المحققة لين هادلي القضية، لكنها تشك في ليون على الفور. تستجوبه حول قصته، وتلمح إلى أنه ربما كان يلاحق إريكا، وقد يكون متورطا في اختفائها. في نفس اليوم، يلتقي ليون بسوزان مرة أخرى ليعرض عليها الصور الجديدة، وهذه المرة أعجبت بها. وأخيرا تعترف بموهبته وتطلب منه أن يحضر لها بعض الصور القوية الإضافية من أجل معرضها القادم، المقرر افتتاحه بعد 3 أسابيع. في ذلك المساء، يحتفل ليون ومايا ويورغس في أحد الحانات، لكن الاحتفال لم يدم طويلا. يقرر ليون العودة إلى المترو بحثا عن المزيد من المواد. في هذه الأثناء، في إحدى عربات القطار، يجلس 3 ركاب، امرأة ورجلان، يتحدثون بهدوء ويتبادلون الشائعات حول حالات الاختفاء الأخيرة في المترو. فجأة، ينحرف القطار عن مساره المعتاد. تلمح المرأة انعكاس ظل طويل ومخيف في مرآة الأمان المنحنية. إنه رجل ينهض ببطء من مقعده ويتجه نحوهم. بحالة ذعر، تحاول المرأة تحذير الآخرين لكنهم يتجاهلونها. دون إنذار، يهاجم الرجل الذي يتضح أنه ماهوغاني أحد الرجلين بضربة مطرقة على رأسه حتى تخرج عيناه من مكانهما. يلتفت إلى الرجل الثاني ويغرس خطاف لحم في صدره ويرفعه عن الأرض. تحاول المرأة الهرب لكنها تنزلق في بركة داكنة. يلاحظ ماهوغاني ذلك ويقترب منها ببطء. الرجل الثاني، الذي لا يزال متمسكا بالحياة، يمسك بساق ماهوغاني بيأس، لكن القاتل ينهي عليه بضربة مطرقة وحشية أخرى. المرأة أيضا لا تنجو. يقطع ماهوغاني رأسها بدقة مرعبة. في مدخل المترو، كان ليون يمسح الحشد بنظره، باحثا عن وجوه مثيرة للاهتمام ليلتقط لها صورا. تتوقف عيناه على ماهوغاني الذي كان يصعد السلم الكهربائي. هناك شيء مخيف للغاية في مظهر الرجل، لدرجة أن ليون لا يستطيع المقاومة. يلتقط بعض الصور ويقرر أن يتبعه بشكل سري. وعند منعطف، يتوقف ماهوغاني فجأة، وكأنه يشعر بأنه مراقب. يتجمد ليون في مكانه، وبعد بضع ثوان متوترة، يحاول ليون أن يمر بجانبه بشكل عادي، لكن ماهوغاني يمسكه من ذراعه.
يلاحظ ليون خاتما يحمل نجمة ذات 8 رؤوس معقدة على إصبع الرجل. مذعورا يعتذر بسرعة ويشرح أنه كان يريد فقط التقاط بعض الصور، ولدهشة ليون يسمح له ماهوغاني بالرحيل. يمشي المجرم مبتعدا، ويشاهد ليون وهو يدخل أقرب فندق. في المنزل، وبينما لا يزال يشعر بالارتباك، يواصل ليون تحميض صوره. فجأة يلاحظ نفس الخاتم ذو النجمة على يد الرجل الذي أمسك باب عربة المترو لإريكا. الآن أصبح ليون متأكدا أن ماهوغاني هو المجرم الغامض الذي تتحدث عنه شائعات المدينة. من تلك اللحظة أصبح ليون مهووسا بتتبع ماهوغاني. يتبعه في أرجاء المدينة ويلتقط صورا جديدة، ويكتشف أن ماهوغاني يعمل جزارا ماهرا. بدافع الفضول ينتظر ليون حتى نهاية دوام ماهوغاني ويتبعه سرا إلى محطة المترو. يبدو ماهوغاني متوترا، يراقب من حوله باستمرار، ويقضي ساعات في المحطة وهو يختار ضحيته التالية دون أن يشعر أحد. في هذه الأثناء يواصل ليون التقاط الصور للمجرم المراوغ، وأخيرا يصل القطار المناسب ويصعد ماهوغاني إلى إحدى العربات. يحاول ليون الصعود معه، لكن يوقفه ضابط شرطة ويطلب منه رؤية كاميرته. داخل العربة يبدأ رجل ضخم في استفزاز ماهوغاني. ينظر ماهوغاني من النافذة ويدرك أن القطار قد سلك مسارا خاطئا، لكن الأوان قد فات بالفعل. فجأة يهاجم ماهوغاني، يضرب الرجل بمطرقة ثقيلة ويطرحه أرضا، لكنه يتجمد في مكانه. يسقط الجزار المطرقة بينما يسيل سائل قرمزي من فمه. يستغل رجل مجهول يحمل سكينا اللحظة، يقفز ويحاول طعن ماهوغاني، لكن ماهوغاني يتفادى الهجوم ببراعة. تندلع معركة وحشية، تجذب صرخاتهم انتباه سائق القطار شريك ماهوغاني الصامت. دون تردد يخرج مسدسا ويتجه لمساعدة الجزار. يطلق النار على الرجل في رأسه ويبتسم بازدراء، قائلا إنه لم يتوقع أن يخطئ ماهوغاني بهذا الشكل. في هذه الأثناء، في مقهى دافئ في نهاية يوم العمل، يفاجئ ليون مايا، يقدم لها خاتما كرمز لخطوبتهما المستقبلية، لأنه لا يستطيع شراء خاتم زفاف حقيقي بعد. تطمئنه مايا بأن الخاتم مثالي. يتبادلان القبل ثم يمارسان الحب في المقهى الخالي. في تلك الليلة يرى ليون كابوسا. يجد نفسه في قطار منتصف الليل محاطا بجثث هامدة، ويقوم هو نفسه بقطع حلق ضحية أخرى. يستيقظ ليون غارقا في عرق بارد، ويدرك أنه أصبح مهووسا بالجزار. في هذه الأثناء في الفندق يقف ماهوغاني الذي يعاني من حالة جلدية غامضة أمام مرآة متشققة، ويقطع بعناية رقع الجلد المتقشر والمتضخم بمشرط حاد. لسبب غير معروف يجمع هذه القطع الجلدية ويخزنها بعناية في أوعية مغبرة على رفوف الحمام. في المنزل تلاحظ مايا أن نفس الرجل الغامض يظهر في جميع صور ليون الأخيرة. تسأله من يكون، فيعترف ليون بأنه يشتبه في أن الجزار يرتكب جرائم وحشية. تحثه مايا على تسليم الصور للشرطة والمضي قدما. يحتاج ليون للتركيز على صوره من أجل معرض سوزان، لكنه لا يستطيع التوقف. في اليوم التالي يتوجه إلى المكتبة الهادئة ويبدأ في البحث في الصحف من عام 1895. تذكر إحدى العناوين الباهتة جزارا يشتبه في ارتكابه جرائم مماثلة. ثم متظاهرا بأنه جزار بنفسه، يتسلل ليون إلى المسلخ حيث يعمل ماهوغاني. يلتقط بهدوء صورا للرجال وهم يعالجون جثث الحيوانات. فجأة يلمحه ماهوغاني. ينطلق ليون هاربا، لكن الجزار يمسك بخطاف لحم صدئ ويطارده. في محاولة للاختباء يضغط ليون نفسه بين جثث الحيوانات المعلقة الملطخة بالدماء. محاولا البقاء مختبئا يمسك بخطاف صدئ ويتجمد من الرعب آملا ألا يلاحظه أحد. بعد دقائق يظن ليون أن الخطر زال حتى يشعر بالجزار خلفه. في حالة من الذعر يحرر نفسه ويصطدم بالعمال المذعورين أثناء هروبه، ويتمكن من النجاة والهروب. في وقت لاحق من ذلك اليوم يلتقي ليون بجورجيس في مقهى خافت الإضاءة. يشاهد بينما يلتهم المدير شريحة لحم ضخمة، وبشكل غير متوقع يأخذ ليون النباتي قطعة من طبق يورجيس ويأكلها بنهم، ثم يطلب لنفسه وجبة كاملة، مما يصدم كلا من يورجيس وطاهي الذي اعتاد أن يقدم له التوفو عديم النكهة. في المنزل يغطي ليون كل سطح بصور لماهوجني وقصاصات صحفية عن حالات اختفاء غامضة في المترو. عندما تعود مايا تصاب بالرعب من مدى انشغال ليون بالجزار. هي لا تدعم تحقيقه، لكن ليون يقصفها بنظرياته الجامحة حول جرائم ماهوجني. هو مقتنع بأن حالات الاختفاء في عام 1895 مرتبطة بماهوجني، لكن مايا تعتقد أنه فقد عقله. محبطة من هوسه تتوسل إليه أن يتوقف عن مراقباته الليلية وأن يترك نظريات المؤامرة. محاولة تشتيت انتباهه تطلب مايا من ليون أن يلتقط لها صورة، لكنه لا يستطيع التركيز. وبينما يحاول ليون التقاط الصورة تومض أمام عينيه صور ظل مروعة، مشاهد من المسلخ والمترو ورؤى كابوسية أخرى.
تنسحب مايا والدموع في عينيها إلى غرفة أخرى مضاءة بشكل خافت، ويدرك ليون أنه يتصرف كأنه مهووس مصاب بجنون الارتياب. في ذلك المساء يذهب ليون إلى مقهى مايا الدافئ ليعتذر عن تصرفاته. تقبله على أمل أن تتحسن الأمور، لكن فجأة يلمح ليون ماهوجني يتربص خارج نافذة المقهى. تعود هوسه بقوة كاملة ويبدأ في تتبع الجزار مرة أخرى. يسرع ليون إلى المترو، يجهز كاميرته ويصعد إلى أحد القطارات. في العربة التالية يلمح ماهوجني ويواصل مراقبته بسرية. في المحطة الأخيرة يصعد بعض الركاب وسرعان ما يلقون نفس المصير المرعب. يرتجف ليون من الخوف بينما يصور المجزرة المروعة، ثم يشهد شيئا أكثر رعبا. يقوم ماهوجني بانتزاع أسنان وعيون ضحاياه، ويحلق أظافرهم وشعرهم، ويعلق الجثث رأسا على عقب. يواصل ليون التصوير، لكن فجأة تلتقي أعينهما. يبتسم ماهوجني ابتسامة ساخرة، ويندفع ليون هاربا عبر العربات. يلحق به الجزار ويضرب رأس ليون بقوة على الزجاج. عندما يستعيد ليون وعيه، يجد نفسه معلقا رأسا على عقب في عربة مترو مهجورة، وجسده ملفوف بأذرع سوداء لزجة ومرعبة. يفقد وعيه مرة أخرى. لاحقا يستيقظ في المسلخ حيث يعمل ماهوجني، وبطريقة ما يتمكن ليون من الهرب ويعود إلى المنزل. عندما تعثر عليه مايا أخيرا، تحاول معرفة ما حدث، لكن ليون يرفض الحديث معه. وأثناء وجوده في الحمام مغلقا على نفسه، يلاحظ علامات دائرية سوداء على صدره وهو مصدوم. يوري ليون العلامات لمايا. ترغب مايا في الاتصال بالإسعاف فورا، لكن ليون يمنعها. يشرح لها أن ماهوجني هو المسؤول عن حالات الاختفاء. الجزار يقتل ضحاياه في نفس القطار الليلي، ثم يخفي جثثهم في المسلخ مباشرة فوق خط المترو المهجور. يخبرها ليون أنه قام بتصوير تلك الفظائع، وتقترح مايا تحميض الصور وأخذها إلى الشرطة، لكن ماهوجني أخذ كاميرا ليون، لذا الدليل الوحيد المتبقي لديهم هو العلامة على صدر ليون. وعندما تلاحظ مايا لافتة فندق في إحدى الصور، تخطر ببالها فكرة. معا مع يورغس يقرران اقتحام غرفة ماهوجني للعثور على كاميرا ليون، وبينما يتسللان بحذر إلى الداخل، يبدأ يورغس في تفحص أدوات الجزار المرعبة في غرفة النوم بينما تفتش مايا الحمام. وعندما تفتح خزانة فوق المغسلة، تتجمد في مكانها من الرعب، إذ تجد الرفوف مليئة بجرار تحتوي على قطع من جلد بشري. وفجأة وكأن ماهوجني شعر بوجود أمر مريب، يعود إلى الغرفة. في هذه الأثناء يعثر يورغس على كاميرا ليون داخل خزانة، لكن ماهوجني يظهر خلفه رافعا مطرقة ثقيلة ليضربه. تتسلل مايا خارج الحمام وتجد حقيبة الجزار. بداخلها هناك مجموعة من جداول القطارات القديمة تعود ل100 عام مضت، مع تواريخ الجرائم محددة باللون الأحمر. فجأة تسمع صريرا غريبا من باب غرفة النوم، وتقرر الاطمئنان على يورغس. وعندما تطل من خلف باب الخزانة، تلمح كتف ماهوجني العريض وتهرع خارجة من الغرفة، بالكاد تنجو بنفسها. وبعد ذلك بوقت قصير تصل مايا إلى مركز الشرطة وتطالبهم بتفتيش غرفة ماهوجني، لكن بعد فترة يخبرها المحقق هادلي أن الضباط لم يعثروا على أي شيء مريب. تصر مايا أن ماهوجني قاتل مختل سبب عشرات حالات الاختفاء في المترو، لكن هادلي يهدد باعتقالها بتهمة التعدي على ممتلكات الغير ويطلب منها تسليم جداول القطارات. وبعد أن أدركت مايا أن الشرطة لن تساعدها، غادرت محبطة. وفي هذه الأثناء يفتتح معرض فني جديد. ليون الشاحب يجد صعوبة في الحفاظ على محادثة مهذبة. فجأة يتجمد أمام صورة له، حيث تبدو عينا ماهوجني الثاقبتان وكأنهما تتوهجان وتنظران إليه مباشرة. استعاد وعيه وأخبر ليون سوزان بحاجته للحاق بقطار، وغادر تاركا صاحبة المعرض في حيرة. في الشوارع مرة أخرى تأخذ مايا مسدسا من مقهى وتقرر أن تبحث عن يورغس بنفسها. وفجأة تظهر هادلي التي كانت تراقبها وتطالبها مجددا بجداول مواعيد القطار، لكن مايا توجه المسدس نحوها مصممة على معرفة مكان يورغس. وأخيرا تعترف هادلي بأنه في القطار، مؤكدة شكوك مايا بأنها تتعامل مع ماهوجني وحالات الاختفاء. تصعد مايا إلى نفس القطار الليلي والمسدس في يدها جاهز. في هذه الأثناء يصل ليون إلى المسلخ، يرتدي مئزر الجزار ويمسك بالسكاكين وفأس وخطاف، مستعدا لمواجهة ماهوجني. ينحرف القطار فجأة عن مساره، وتتحرك مايا بحذر بين العربات بحثا عن يورغس. وفجأة يلمحها ليون ويقفز مذعورا إلى القطار المتحرك على أمل إنقاذها من مصير مظلم. لكن مايا تواصل البحث، وسرعان ما تجد يورغس لا يزال على قيد الحياة، معلقا رأسا على عقب من خطاف، ويتوسل للمساعدة. تصرخ مايا بيأس وتحاول تحريره، لكن الضوضاء تجذب انتباه ماهوجني بسرعة. تطلق النار على الجزار، لكنها تخطئ الهدف، ثم تهرب، لكن ماهوجني يرمي مطرقة تصيبها وتسقطها أرضا. يستعد الجزار لتوجيه الضربة القاضية إلى مايا عندما يظهر ليون فجأة خلفه. يشتبكون بعنف، مستخدمين كل ما يمكنهم الإمساك به: الخطاطيف، السكاكين، السلاسل المكسورة. وفي خضم الفوضى ينهي ماهوجني حياة يورغس عن طريق الخطأ، حيث يطعنه في بطنه.
يتمكن ليون من دفع ماهوجني خارج القطار المسرع. يجتمع مايا وليون من جديد، بالكاد يلتقطان أنفاسهما، وفجأة تنطفئ الأنوار في العربة. ثم يدخل القطارجي ويطلب منهما الابتعاد عن اللحم. وهنا تبدأ الكابوس فعليا. من النفق تزحف الوحوش التي يعرفها ليون جيدا وتهاجم الركاب ممزقة إياهم إربا. يهرب ليون ومايا إلى الرصيف ويجدان سردابا تحت الأرض مليئا بعظام الضحايا. فجأة يزحف ماهوجني المشوه من تحت القطار وعيناه تلمعان بالغضب. ينقض ماهوجني على ليون في معركة أخيرة، لكن المصور يتمكن من إنهائها، حيث يغرس عظمة حادة أخذها من أحد الضحايا عميقا في عنق ماهوجني. يزمجر ماهوجني وبأنفاسه الأخيرة يحذر ليون قائلا إن دوره قد حان الآن ليصطاد البشر. وفجأة يظهر القطارجي على الرصيف المهجور، يمسك بليون وينتزع لسانه ويبتلعه بنهم. بينما يتلوى ليون من الألم، يشرح القطارجي أن هذه الوحوش كانت موجودة على الأرض قبل البشر بوقت طويل. هناك مجموعة سرية صغيرة تحمي هذه المخلوقات وتطعمها وتحافظ على النظام حتى تبقى عوالم الظلام والنور منفصلة. ثم وأمام ليون المصدوم مباشرة يتجه القطارجي نحو مايا الضعيفة ويشق صدرها وينتزع قلبها الذي لا يزال ينبض. يسلم القطارجي قلب مايا إلى ليون ويحثه على خدمة الظلام دون تردد، تماما كما فعل ماهوجاني. في اليوم التالي يرتدي الجزار الجديد خاتما عليه نجمة بينما تسلمه المحققة هادلي جداول مواعيد القطارات. ينطلق قطار منتصف الليل مرة أخرى في مساره الوحشي، وفي هذه الأثناء في إحدى العربات ينام نفس الرجل الذي كان ضحية في بداية هذه القصة دون أن يدري. يرفع الجلاد الجديد رأسه، إنه ليون، والآن هو مستعد لخدمة الظلام. برأيكم ما الذي يخفيه القتلة المتسلسلون في الحياة الواقعية حقا؟ ربما هناك شيء أكثر ظلمة، شيء أعمق يدفعهم إلى ما هو أبعد من مجرد الرغبة في القتل. اكتبوا آراءكم في التعليقات بالأسفل، واضغطوا زر الإعجاب، ولا تنسوا الاشتراك في القناة.